بدك ياني قرص كبه لكل هالبشر؟ تساعدي انت واهلك. وبدك تحط اهلي بالنص كمان؟ شو عليه؟ ما عليه شيء ابدا. اصبح بكره بتاخدي اجازه، بتتفقي مع امك من الصبح بكير، بتاخدي اغراض الكبه وبتروحي لعندها. مساء الخير. اهلين. تفضلي ماما، هاي الزيت والقلي مشان تسقيه. تسقيه؟ الله يرحمك يا ابو عبدو، شو كان بيحب التسقيه. يا ريتني عزمته عليها. لا بتحرم علي التسقيه تفوت تمي طول عمري وزماني. شو عليك مجدة، جيران لبعضها حبيبتي. بعرف، بس بحياتنا ما زرنا بعضنا، يعني يا دوب إذا صدفت مرته إلا مرحبا. إذا مو مشان الجيران، مشان نجيب. مو أنت قلتي إنه حس بالذنب وفكر حاله هو السبب بموته؟ مبلا، بس خايفة إذا سايرته يسوق فيها ويصدق حاله إنه هو بإيده قتله. معلش لك بنتي، الرجال الشهم والنبيل هو اللي بحس هيك بس.